السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours في magasin جيم كا بلوس. Mon équipe، كيما العادة باذن الله غير l'affaire في magasin جيم كا بلوس، غير l'affaire باذن الله. L'équipe، واش حبيت نقول لكم؟ تيشيرت لي سكوت original في الاصلي عاود دخل بقوه. Voilà، هاولي les tailles من ال S حتى لل double XL، les tailles من ال S حتى لل double XL. تيشيرت ما شاء الله تعرفوه كاع، والسومه راهو ب 190,000، راهو ب 190,000 وزوج ب 350,000. عندنا فيه ال couleur هادي. Bon هيك دوك نوريكم باك ال coupe تاعو في les mannequins ديالي. Les tailles من S لل double XL، تيشيرت اصلي original في لي سكوت، le prix تاعو 190,000، 190,000 وزوج ب 350,000. يا عبدو خلاص راك عرفت بزاف. خونا محمد امين طلع عليه، الله يبارك، même couleur هادي واعرة ليك. Voilà l'équipe ب 190. Bon شتي كنشوف حتى ليه بصمة. عندنا ال couleur هادي، عندنا فيها ال vert، عندنا فيها ال jaune شباب بزاف، عندنا فيها ال rose clair. عاود دخل بقوة هادي les couleurs كاع و les tailles كاع. عاود دخلنا فيه كلشي jaune clair، ال blanc، ال gris، ال vert هذا بال poche يجي شباب بزاف، البوردو لي كاين في ال rose، في ال jaune foncé شوية، في ال gris. La gamme كاع les couleurs كامل راهم هنا في magasin ديال كاتلس. Voilà زين les couleurs كامل ما شاء الله. شوف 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 يا خويا، شوف مرحبا بكم. ال blanc، ال vert، les tailles من S double XL. Bon هذا شوية foncé باك على هذا، هذا foncé شوية على ال blanc déjà درناه. ال beige clair، ال bleu ciel، ال rose clair، les couleurs كامل كامل واحد. عندنا فيه noir تاعو، زيد الدار هذاك درناه. Voilà هاولي l'équipe ال prix تاعو 190,000 وزوج ب 350,000، وزوج ب 350,000. تيشيرت في الاصلي l'équipe، تيشيرت original. Bon l'équipe parce que كاين بزاف الناس ولا حبت تركب الاخر الموجه وراوكم تريكو اباك يبيعوا لكم لي سكوت deuxième choix اباك الاخر ب 150,000. Bon واللي حاب ال copie كانت ديالو هاوليك عندنا هذا ال copie تاعو يبان لك اخوه هذايا في ال deuxième. Voilà هاوليك هذا راهو ب 130,000. هذا فيه couleur هادية، وعندنا فيه ال blanc، وعندنا فيه البوردو هادية، وعندنا فيه هذا. ال prix هذا تلقاه غير في magasin جيم كا بلوس. خاوتينا مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم وصحة سحوركم. السلام عليكم.